سلام مواتنا يوتيوب تخاتلتي سلامكم بزح ترفيبال ناوي إثيوبيا مجان سمناوي ويقعني حدا معلتي كيما يقرك خمسة مجان رئينا نزولكم من كورات حواتي الشي فيديو حيزالكم مزيني أخو حتى اشترخونكم مجمرة سابسكرايب لايك شير بمقبار بيت سوكني أخو نافتا فيديو قبلكم إيه سناي تسانحيت خاقو شمانتا مثالي لنا ما نصحف كاو أبزا قصال كليك نقبر كاو همزي لي خفتلنا مو مالتي كورات حواتي أو زنيكم يمرج عنا إثيوبيا لهم تمارسو نامنت رأي وازئة قصر 4 نياتكم رأيوا مالتيو ساوا إثيوبيا يلس واندي يلكم الله اندحر أبعت من جنود لكم قصري 4 لكم يهم سيند تولوه كاو رأيوا مالتيو 14 انترناشنال مينيت 14 دقيقة ملكت خجور لكم رأيوا مالتي 14 ميني انترناشنال مينيت كاو دقيقة لو زنيو مالتي رأيوا CR 6 قرشي لكم الله واندي لكم لن حدا معلتي 10 دقيقة زي مالتي 14 دقيقة كاو مجرشها اندحر دعا ختم الجنو وديلكم ازا سابسكرايب تبيل يخم كليك تقورو قصر حديلكم سيند تولوه مالتي حجانا نا عسرت يخم الجندلي نا عسرت كاريوكم يا مالتي خوخو شمنتا مسالل رايوان زاقوت صالة زي كليك نقبر ما كم زيدي مسألة ماتيو حجي أوزي مسئل ليلو ندحلي مسألكم 9 شانتكم هم سيند تقورو ناتيجن مسئل ليلو ريوة أطرح مشتنيو مالتي أوزينيكم ريوة ناشو عادة معلتي أطرح مشتا إيلا مالتيو أفتاي زلات تايهم تصحفو مالتي خزناتي أطرح مشتا أزلا كاو سينديو لا مالتيو ريوة هجي مسئات ليلا ريوة عسران ريوات 25 انترناشنال مينيت 7 داي ولنا لشوعات معلتي CR 10 ماتي ناي 10 قرشي نشوعات معلتي 25 دقيقة ماتي كاو أوزا سابسكرايب تبيل كليك نقبر مالتي رأيوا قصري حادي أزلا قصر حادي لنا ملك تقبروا لكم يا رأيوا قلت سمعنتان كوان قصر حادي لنا سيفنا سيندن بلا مالتيو حيد سيندي لياني أخو كندي دقيقة 5 منت رأيوا أحمد رأيوا مالتيو ماسجكم أتسنيو رأيوا مالتي هزام تمجنا أوزي رأيوا مالتيو ماسين نيو رأيوا مالتيو رأيوا زينيو مالتي 7 داي نايتي بهم تمجنا أوزي نيو مالتي رأيوا شو عدت معلتي ناي 10 ريال تمجين نيو مالتي كورات حواتينا كم زيجيركم مجني أخو عند حربزي زي اللي خوين دمو بما سجون كنت مجنو وتقولي أخو ماتيو حجي أنا كده جمعية 10,000 أخو شو أنت مسالل إلى زقط صار كليكرة هذا رأيوا مالتيو مسيات الليلة زال اللتا حجي 9 شعنتي إلى كليك قبري مغنيات أنا شو عدت معلتي أي مسات الليلة رأيوا أوزي 9 شعنتي إلى سين دخول أيام مالتي رأيوا حج رأيوا مالتيو قصر شدشته يعني قصري شدشته قصر شدشته إلى رأيوا سين دخول أيه هذا رأيوا مالتي 5 عنتو 25 دقيقة 10 ريال شو عدت معلتي لما تيانيا أوزا أطرح هذا سابسكرايب تبيل مالتيو أوزي رأيوا أطرح هذا سابسكرايب تبيل سين دخلنا بلاينا ما تأطرح هذا صحيفنا سين دخلنا بلاينا حج رأيوا تمجينا النعام مالتي باكيركم توصمو حج خاردنا خان حطو إنا مالتي خندي دقيقة حمزة لنا خوخو شمنتا خوخو حمشتا كاو مسالل مالتي رأيوا وقت حاطت اللغم من دقيقة 5 لكم كم زي أجيركم تصحفوا مالتي كورات حواتي مجرشة سوري عم مجرشة إذا قد صال كليك تقوروا مالتي
زاناي مدوليت معناتيو حج رأيوا معناتيو حانتي 25 دقيقة نيوزي رأيوا معناتيو نشوعات معلتي تام بالحنت دوما قصر حديلنا نيكست نولينا معناتي سيند نولا قصر حد صحيفنا رأيوا معناتيو زي سيند نولا حج دوما رأيوا معناتي توسخي 25 مينيت كاو بقى مالتي هذا قصر حديلنا تصحيفنا ون بقى أيو مالتي يبلنا ودينا لنا طغلا 5 دقيقة ناي 20 ريال مالتي كورات هاتينا 5 أجركم كتمجن تغليخم بزا زرخم من قدي اند حردا مجان نا إثيوبيا زي مسألكم كوينو بخالي بمسج ويقع بسيتي اس ابليكيشن ون ما مجان سلالالو بو كاريكم يخيلية خاريكم اند حردا دلهم او كومنت ارينا ويا اللي امناتنا لكم تصحفوا اللي يدخلوا اخوم انا حدشتي زغنكم سبسكرايب لايك شير بمقبار بيتسوكم يخوم سكاب خالي فيديو زمسكم سلام كأني